السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نهضروا على هاد المنتوج اللي هو Vichy collagène. بالنسبة اللي لقى ضجه كبيرة مؤخرا، تقريبا شي عام دابا، كلشي تيهضر عليه على حسابيت البنات اللي تيوصلوا 25 عام خاصهم ضروري يستعملوا شي حاجة فيها الكولاجين، حيت ما تيبقاش يتنتج كما كان من قبل وتيولي بزز عليك، ماشي بزز عليك، ولكن اللي تتبغي البشرة ديالها تبقى ديما ديما éclat، ديما ديما البشرة ديالها زوينه، خاصها ضروري دير شي حاجة ديال الكولاجين. وهذا بالضبط كلشي تيهضر عليه، كلشي تيقول عليه زوين، خاصك ضروري تجربيه، راه efficace ونتيجة مضمونه. صراحة انا جربته، ما عجبنيش كاع، ماشي شويه. Normalement فاش كنت انا شفت les publications تيقولوا خاصك ضروري ما تتبان لك النتيجة تدوز 3 mois ولا تتبدي في الثاني عاد تتبدا لك النتيجه. انا خديت الاول ساليتو، والثاني تا هو انا غنوري لكم شحال بقى فيه. انا بالعكس رجع ليا وجهي اللور، ماشي زاد لقدام، ولا تتقشر لي بزاف من جهه حناكي، من جهة نيفي. او انا normalement البشرة ديالي ماشي ديك البشرة اللي جافه، ولا انا البشرة ديالي عاديه، اي حاجة درتها لها تتوافقها. ما عمري لقيت هاد المشاكل ديال انه وجهي نشف. فاش خديت هاد فيشي جربتها السيمانة الاولى، عجبني شويه، ماشي زعما اي، حسيت براسي بوجهي ça va، ولكن من مورا ديك السيمانة تنحس بيه تيتقشر. تنقول ياك ما غير البرد، ياك ما بديت تنأول شي تاويل، ياك ما هادي ياك ما هادي. ولكن فاش بديت ما تندير حتى حاجة اخرى، تنديرو غير هو، ساليت الاول وانا نعاود شريت الثاني. صراحة داكشي تنحس بيه تيتزاد، تنحس بوجهي تيزيد يتقشر، وما عمر وجهي وصل لديك الحالة نهائيا. تجربت هاد فيجي وبديت تنشوف ان الناس يقولوا عليه باللي زوين وتيدير وتيدير، انا راه دار لي العكس ديال داكشي. قال لك تيخلي وجهك رطب بزاف، انا خلى لي وجهي ناشف، تيتقشر. يعني هذاك فاش ينشف الوجه هي فين غيبانوا les rides. Normalement حنا علاش شارين هاد الكولاجين؟ باش يخلي وجهك ديما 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 مرطب، ما يخليش دوك الا ضحكتي ولا هكا ما يبانوش فيك التجاعيد ولا. ولكن هذا راه ما عجبنيش نهائيا. ممكن كاين اللي غادي يعجبو، كاين اللي مازال ما جربوش. انا شخصيا ما عجبنيش وما وافقنيش وما يستاهلش ديك الضجة كاملة اللي تيقولوا efficace لا ما efficace. وعاد بديت تنتيق ان دوك المعلومات ديال راه ماشي ضروري المنتوج يكون غالي باش يعطيك نتيجه. ممكن تشري شي منتوج اللي رخيص وغيعطيك نتيجة احسن من واحد. هذا كنت خديته ب 300 درهم وخرج لي على وجهي، صراحة خرج عليا على وجهي بزاف. انا نحلو، ها هو هادشي اللي بقى في الثاني. يعني اللي غيقول لك لا ما تبعتيش ولا، انا تبعته، ساليت الاول، ساليت الثاني، ها هو قريب ساليت تقريبا. ما دار ليا والو، ماشي ما دار ليا والو، ما عطانيش النتيجة زوينه، عطاني نتيجة خايبه. واش ممكن البشرة ديالي ما وفقهاش ولا سميتو؟ ولكن انا ما تنظنش ان البشرة ديالي عاديه، يعني اي حاجة درتها لها تجيها. واشنو اللي خلى وجهي انه يرجع شوية ça va بعدا الحمد لله، هو ان خديت هاد CeraVe. كما قلت لكم صراحة ما وافقنيش وقشر لي الوجه ديالي بزاف. وشنو اللي خلى وجهي يرجع مزيان والحمد لله ما بقاش فيا داك وجهي مقشر وما بقاش تنحس بداك، تنحط يدي على وجهي تنحس به حرش، ما بقاش. هو هاد CeraVe صراحة زوين بزاف. الثمن ديالو 120 درهم. هذا normalement ديال le corps وتا تا ديال الوجه. انا خديت هذا وخديت واحد اخر تا هو ديال الوجه، درتهم بجوج. هذا تقاد ليا، ودابا تنستعمل حتى هذا، تنديرو لوجهي وتنديرو le corps، يعني زوين بزاف عجبني. خديته 120 درهم. المهم هذا الفيديو راه ما تيدير لا اشهار على هذا لا على هذا، انا غير قلت لكم تجربتي مع هاد فيشي انها ما عجبتنيش بزاف، وباللي هاد CeraVe هو اللي عتقني واحد شوية الحمد لله، هو وهادي حتى هي مرطب زوين خطير. تديري لوجهك تتحسي بواحد ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، ولكن تحسي بوجهك تيبري. كنت نديرو انايا في الليل، هادشي كامل تنديروه في الليل. تحسي بالوجه ديالك تيبري ورطب، والصباح فاش تغسلي وجهك vraiment تتحسي بلا كاينه نتيجه. حتى هذا ما غاليش، خديته ب 40 درهم ولا 50 درهم، ما عقلتش بالضبط على الثمن. ولكن الصراحة هادو بجوج صدقوا زوينين بزاف بزاف بزاف، احسن من هذاك الكولاجين. وانا مثلا كنقول بلا الكولاجين ما يمكنش انه يخلي لينا هذيك داك الشيء في وجهنا. normalement الكولاجين خاصو يعطي l'éclat للوجه، ماشي تيعطي تيولي وجه ناشف. ما عمر وجهي كان ناشف حتى تجربت هذا المنتوج. وصراحة كاينين، شفت les publications ديال البنات، كاين اللي وافقهم، كاين اللي عجبهم. انا غير pour moi راه ما وافقنيش وما جانيش زوين. يعني البنات اللي بغاو يجربوه ولا بغاو ياخذوه، ممكن انه الا دار لك هادشي تحبسيه، حيتاش انا راه جربت الاول وجربت الثاني، قلت ياك ما غير في الاول تيدير هكا والثاني تيعطي نتيجه، ولكن لا، ما كاينه حتى حاجه. donc انا وجهي ما وافقوش. يعني اي وحده بغات تاخذو تجرب، وافقها تكمل، ما وافقهاش ما تكملش. وسمحوا لي الا طولت عليكم، وبسلامه.